السلام عليكم الاحباب، ان شاء الله كامل تكونوا ملاح وبخير عليكم. تحية كبيرة لكم المتتبعين من عند خوهم دحمانوس. اليوم رابع ايام شهر رمضان المبارك، مازلنا toujours مع القائمة والاقتراحات هكذا باش تسلكوا فطوركم. اليوم راح يكون فطور بسيط. اول حاجة عندنا الطبق اللي يحبوه كامل الجزائريين، كباب ولا اروع بنصف صدر دجاج. راح ديروا ال plat ويجيكم زاكي ما شاء الله. بالنسبة للمملحات اليوم بدلت لكم، درت لكم des mini quiches. شوفوا شحال يجوا شابين متحوفين محشيين بال poulet haché وال béchamel gratinée بالشيدر مع la pâte اللي راح تكون ولا اروع كالعادة والعوايد. قلنا واش نديروا اليوم؟ راح نديروا شليطه فلفل حمر، زيت زيتون وشوية تاع التوابل، شليطه ولا اروع. راح يدير حاله في الطاولة، يعني تخلوه يتبرد وبصحتكم. نجي نسربي لكم هنا كاس خفيف ظريف وتشوفوا الموخيطو تاعنا كيفاش يجي، la couleur، بنا، مقادير مضبوطة، ما عندي ما نقول لك. الطاولة تاع اليوم راح تكون خفيفه، تقدروا ان شاء الله كامل تجربوها. toujours دعموا اخوكم دحمانوس وكثرونا من les j'aime وفرجه ممتعة للجميع. بسم الله.